هذه المحاضرة رقم 1. إذا قدرت أغير فكر 5 بس فحكون أنا الربحان. MC أنهر، رسول إنسانية. اسمع. كما تدين تدان، كلمة تحمل ألف معنى، ما حد بينا الفهمها رغم ياما عنها سمعنا. راح أوضح بيها كل شي إذا أنا أكمل وتصغيلي، لو منبر ما يعلمنا أنا صح غلط جيلي. كما تدين تدان، لما تلعب على بنية مو معناها يجي واحد حتى يلعب على أخته. يعني لما تأذي واحد حتذوق أضعاف الأذية، ما حد مسؤول عن أفعالك ما عداك أنت وحدك. كانت فعل من أفعالك أو كلمة من لسان، سو فكر اللي تريده وكل شي يرجع لك ضمان. لما تنافق أو تكذب مو معناها يجي واحد لاجل ينافق عليك. يمكن بيك الدنيا تدور، واللي تحبهم واللي تعزهم تخسرهم من ايديك. يعني كل شي تسوي يرجع، بس الرد بشغلة ثانية، وانت اللي تحدد اعمالك تعرف ان الدنيا فانية. كنت تغير ظروف اللي تذله يصير يذلك، وانت بعينك راح تشوف، وبكلامك يجرح ناس. اخذ الغيبة لو تشمت، شوف الدنيا كيف تردها، ناس تخدعك وانت تسكت. يمكن دنيا وبيك تكسر، يمكن تتمرض تتأذى، يمكن يغدر بيك صديق وواحد من دمك يتغذى. يمكن تخسر لك عزيز والسويت يرجع بيك، كل افعالك لو تسافر للمريخ هم تجي. حاول انك تاخذ غيبة، ثاني يوم وضعك يدهور، افهم هذا شر اعمالك، ماكو واحد فينا يشور. شوف افعالك من ترجع لك، او كل كلمة منك جرح، اللي يصير وياك اليوم هذا شر اعمال البارحة. حتى كل شي بيه تفكر، فكر شر تلقى شر، فكر خير تلقى خير. ذنب الناس خلي عينك تلقى نفسك بالاخير. امشي صح تلقى صح، وانت تختار الطريق، رايد تخسر ولا تربح. سوي الخير لأي لا تنطر احد بعده، طبع البشر ينسى خيرك لكن الله ما ينساك. سوي الخير بس لربك وانطر خيرك، الله يرد البشر لو تعده يغدر، لكن الله يبقى وياك. كما تدين تدان، مو يعني تنطي فلوس يعني ترجع لك بفلوس. يمكن دربك اللي يتنور ينترس دربك شموس. لما نساعد فقير مو معناها يجي واحد بالمستقبل لاجل يردها. يمكن مشكلتك تنحل وانها توقف لعند حدها. يمكن مرض من الطيب، يمكن تنحل لك امور ظنك حلها مستحيل لكن الزمن يدور. سوي ربك مو لاي واحد، لان البشر ينسى افعالك. شفت الدنيا كيف تدور وكيف ترد لك كل اعمالك. شوفتك منها الصح واعرف انت مجرب هالشي، ما يحتاج اكمل اكثر، حكيت بقلبي كل شي. عرفتوا ليش الدنيا دارت بينا تعبت حالنا؟ هذا كله من افكارنا وكل شي بينا شر اعمالنا. انتهت المحاضرة، هذه مو اخر محاضرة.